الزيتون اللي راح نديروه بلي فولو. عندنا لهنا اطراف تاع الدجاج بعد ما غسلناهم نلحقوا قدره بيان سور، نديروا لهم لهنايا ملعقه تاع لابيل، كذلك لهنا كميه تاع الزيت تاع لابيل، كذلك نقليو هذاك الدجاج تاعنا مليح، ومن بعد نضيفوا له لهنا كميه تاع البصل، حنديروا حنا بصل وثوم. اوكي تخلط بصل وثوم نعم. عندنا لهنا نقليو بهم هذاك الدجاج ديالنا، توابل عندنا ملح فلفل الكحل كميه تاع الكركم زعفران، كذلك نحبوا نديروا كميه تاع توابل الدجاج باش نزيدوا لهم بنه، كميه تاع الفطر لهنا، الفطر اللي كنا غسلناه مليح ودرناه في المعلب باش نحولوا كامل داك الزوائد اللي يكونوا فيه، يزيد يتقلى. نعرفوا الفطر كي يتقلى يمد لنا بزاف بنينه، نمرقوا نخلوهم راهم يطيبوا. هنا درنا ان بوكي اللي واش فيه الرند وزعتره كميه تاع المعدنوس. هنا باش يتقلى نعرفوا هذا طاجين زيتون يحب الرند وزعتره. طاجين الزيتون كاين اللي يديروا حتى شويه قرفه، عود تاع قرفه شويه. هنا تكون اختيار. طاجين نعم كاين. هنا تشوف هنا كي تكون بيضه، كي يكون بيض كي يكون بيض عادي بزروديه نعم. على الطريقه التقليديه. البيض نديروا فيه غير الفلفل الكحل والملح. وكاين اللي يديروا عود تاع قرفه شويه برك ماشي بزاف. نديروا رند زعتره، نديروا رند زعتره نعم. وفلفل كحل والملح. لا ما مرقه بيضاء، يديروا رند فيها رند وزعتره. نديروا الرند. شوف طاجين الزيتون يجوا فيه الرند وزعتره، الرند وزعتره لازم يكونوا حاضرين. ما تكونش بيضاء المرقه تاع الطاجين الزيتون، تروح شويه للصفر تروح. نعم كاين اللي يدير له كركم شويه كركم، زعفران كان يديروا زعفران ولا زعفران يعطي هذاك اللون شويه الاصفر. نعم راح نديروه صفر هو على طريقه الغرب الجزائري يديروا بزاف الاطباق تاعهم صفر. نعم قلنا لهنا الزيتون كذلك لهنا اللي كنا نقعناه في الماء مره اثنين ثلاثه حتى نحولوا ديما نقولوا الزيتون ما نغليوهش، خاص نغليوه يقعد يدور في هذيك الملوحه تاعو. هنا كي نبدلوا له الماء تاعو مره اثنين ثلاثه ديجا يتنحى كامل هذيك الروائح اللي يكون فيها الزوائد والملوحيه اللي تكون فيها تتنحى. نضيف بصل وثوم، درت بصل وثوم ياك؟ درنا بصل وثوم نعم. ويحب الثومه؟ نعم درنا بصل وثوم واحد 4 سنات ثوم هكذاك. درنا 3 سنات مكبار. يحب الثوم نعم. هنا نضيفوا هذاك الزيتون والجزر لهنايا اللي كان قطعناه لهنا دي بتي كيوب، على درنا مقطعين حنا ما في هذه نديروا دوائر ولا انا درتو صغير على باش نقدروا نعمروا بهم لي فولوغون تاعنا. نعم لهنا نديروهم نخلوهم يطيبوا على جانب بعد ما كان طاب لنا الدجاج تاعنا وكلش. عندنا لهنايا باش نعاودوا نختروه لهنا باش تكون ينصص شويه كريماز لهنايا، حنضيفوا لهنايا شويه كريمه سائله. اسمح لي الزيتون درتو بنفس الطريقه اللي كنت قلت لنا عليها، تسخن الماء تغليه دائما وترمي لده الزيتون. شوف مهما كان زيتون لطفي نديروا له دائما نغليو الماء، نحطوا الزيتون تاعنا نغسلوه مره اثنين ثلاثه تنحلوا الملوحيه وما يقعد يعاود يقعد شايد اللون تاعو. هنا صافي ما ملحتش، درت الملح ولا ما درتش؟ انا في لاصوص تاعنا انا درت شويه تاع الملح، خاطر علاه ديجا الزيتون مالح له كامل الملح. كي تغليه يروح كي ديروا في المره اثنين ثلاثه تبدل له الماء تاعو، منها يشد اللون تاعو يقعد اللون تاعو خضر، خاطر كان تغليه يروح اللون تاعو يروح للقري يبدل كاع اللون ديالو وتقعد لنا في هذيك يدور في هذيك المروريه ديالو. المروريه باش تخلص من المروريه لازم له الماء بك ما يصرى له والو. انا باش نختر طاجين الزيتون العادي اللي نديروه ملعقه فارينه الفارينه ونزيد له نحب شويه خل، نحب هذيك شويه يجي شويه. نعم تقدر الخل ولا تقدر هذه اختياري صح. كاين اللي حاب يدير له ملعقه تاع فارينه باش تجي شويه خضراء، خاطر نعرفوا لاصوص بلونش دي فوا تجي شويه شنينه كما نقولوا خفيفه. انا نديرها في التقليه الفارينه ولا تمرقي فيها. كاين اللي يقلي بها الفارينه، كاين اللي يقلوا بها، كاين اللي ترميها تتحمص. انا حتى يطيب هذيك المرقه تاعو ندير في كاس المرقه. ما لا جربي حمصيها، جربي حمصيها كي تقلي ديري مغرفه صغيره تاع فارينه تقلي بها البصل وهذاك الثوم. عباك لازم تقعد معاها باك خاطر ما تلصقش. مليح اسيوس. انا نحو الدجاج تاعنا نعاودوا نديروا له تحميره باك الدجاج باش يمد لنا بنا، نحكموا لي فولوفون تاعنا نحو لهم هذا الزوائد اللي يكون فيها هذا كامل ونعمروهم لي فولوم. لازم نسقيوهم وش هي طيبه هنا، وكميه الخارج لازم تكون حاضره في طاجين الزيتون. شاهيناهم بالجنه ان شاء الله.